مساء الخير. اليوم غدانا تشريب دجاج أحمر، طريقة كلش سهلة وسريعة والطعم يطلع يخبل. تعالوا أشوفكم طريقتي بتشريب الدجاج الأحمر شلون راح يطلع ويانا. هسه نضيف الدجاج نحمسه ويا البصل، ونضيف البهارات الصحيحة: دارسين وقرنفل وهيل ونون وبصرة وفلفل أسود وورق الغار. هسه نضيف عدس مقدار خاشوقة أكل، نضيف المعجون نحمسه ويا الدجاج، ونضيف كاري، كل أنواع الكاري، أي نوع بهارات كاري عندكم، وشوية كركم ضيفوه وياه وخليه ينحمس ويا الدجاج. بعد ما نحمس الدجاج وطلعت ريحته راح نضيف عصير الطماطم، نخليه شوية يفور وياه ونضيف له مي. هسه نضيف له مي الكافي ونغطيه، نخليه يفور ويتهدر ونشوفه شلون راح يطلع. هسه نصيه نخليه يتهدر، وهاي بعد ما تهدر والسبك صار بهالشكل هذا هالثخن، وريحته تخبل. علينا وعليكم بالعافية.